كثير منكم كانوا عم بيطالبوا انه بده يشوفوا شفيق، هيدا هو شفيق، هيدا الزغطور. ان شاء الله تكون معلوماتك ما تبهدلني يا بيي. لا لا كله وين؟ يلا قرب يا خيي، وين؟ يا ساتر يا رب. ليك برويتي؟ ايه؟ شو هيدا؟ انت bro، بس انه bro اكثر، يعني الي اكثر برويتي. بيعمل هيك. لا اسم الله عليك. La vie en rose. تنام تفيق تنام تصح. في هواية كاميرات ليش؟ هلا إذا جوزي شافني جيش ما فيه بيقول. هون مكتب التاريخ زيون. هول أبصر من وين؟ شو شبك انت وياه عم تنخبط؟ نعم يا bro. تاكسي أبو شفيق مع وسام صباغ بالحلقة ما قبل الأخيرة. أني بالسيارة أهضم من البيت؟ مدري ليه. إيه عاد بركي بتدبر شي بيت تاني تنام فيه. الخميس بعد الأخبار على OTV.